عاودوا هاك العادة فورفوري يا من بكري علي علي جيبوها يا الولاد علي علي بغينا تزهر البلاد علي علي جيبوها يا الولاد علي علي بغينا تزهر البلاد. ايوا المباراه كانت ما كنتوقع زعما تكون صعبه حيت النهايه هذا راك عارف الفرق تقريبا الحظوظ بحال بحال. كاين اللي جا جوان كاين اللي جا في الكيران في الطوموبيلات الحمد لله تلاقينا اللاعبين البارح وهما راه كلشي يعني لاعبين على الجانب النفسي ديالهم وكاين التركيز وان شاء الله راه كما كنعرفوا المقابله تاع النهائي راه ماشي القسم الثاني ولا القسم الاول هو اللي كيحكم وانما اللي ربح في المقابله ان شاء الله كنتمنوا هذا الشيء اللي كنتمنوا للفريق ديالنا وديما حسنيه كنتمنوا ان شاء الله غدا ما نرجعش من هذه المدينه الا ونتوجوا بكاس العرش اللي كينقص الخزينه ديال حسنيه تكادير ونتمنوا ان شاء الله ما نرجعوش بيدينا خاويين 1300 كيلومتر شي حاجه راه بزاف يومين وحنا خارجين على ديورنا مخلين خدمتنا وقرايتنا الثالثه تبدا ان شاء الله نشكل من اكادير القليعه ان شاء الله اللي كاساتيو هي غادي قال الفال ان شاء الله غادي قال الفال وبدا ان شاء الله استناوي الدوره ان شاء الله تربو العزانيه ان شاء الله 3-0 ان شاء الله حل الماتش كنحيي على الجمهور هذا السوسي اللي لبى النداء تاعو وجاب شي ساد الفريق وكنتمنوا من الفريق تا هما والدراري يديروا تا هما المجهودات تاعهم باش يرضيوا هذا الجمهور هذا اللي ضرب اكثر من 18 ساعه تاع الطريق وجاي ساندهم تا هما بينهم يديروا خدمتهم ويربحوا هذا الماتش هذا وان شاء الله راه لكوب تاعنا راه جينا معوليه ما غادي يقبلوا بلا تعادل لا والو لا قبلوا حنا اللقب خصنا نديو معنا الكاس الاكادير جايين من اكادير ضاربين يومين تاع الطريق والفرد جينا ان شاء الله فهمتي الامل تاعنا هو نديو غدا ان شاء الله كاس العرش الطاس تا هما كيلعبوا كره ولكن ان شاء الله حنا ضايقين في الدراري تاعنا ان شاء الله نقدروا نجيبوا نقدروا نقول لك 70% حنا كاس العرش ديالنا ان شاء الله ان شاء الله 3-0 فهمتي 3-0 2-0 المهم تبارك حتى شي بيتي بقى الحواس لي بلا حتى شي بيتي حافظ على نظافه تاع الشباك ديالو يا بلادي ما عليك ان شاء الله هذا المره جيبوها كابيوني ما طنجة القويله سلسي يفرح ويغني عاودوها كالعاده فورفور يا من بكري علي علي جيبوها يا الاولاد علي علي بغينا تزهر البلاد ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو وما تنساوش تابوناو فلاشين وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل جديد ديال ام اف ام سبور.